والآن سيقدم لكم ياكو أغنية ممتعة ومفيدة. أكل أمر أثر أسر أجر من الإيجار، ألف أنف أثل أذن أمن من الأمان، أجل أجج أكد أثم أمل بعض الأمال، أخذ أخر أدب أدم أذى من الإذاء، أربى أرث أرجى أرق أزر الزرع التفى، أزف أزم أسيا أنس أسس من الأساس، أسين أشير أصول أصيل أطر من الإطار، أف أفر أفل أفن ألم من الألام، ألق ألب أمم أن أنب من التأنيف، ألف أنف أثل أذن ألف من التأليف. أعزائي، كانت هذه مقدمة لحلقة جديدة من مسلسل الضحكون، هل أعجبتكم؟ نأمل ذلك. حسناً، ما رأيك؟ لقد أعجبتني، بداية رائعة لا يمكن أن أتحدث عنها بشيء. لا أنا لوق لا أمل لبد لبس من اللباس، لبن لا تلجج لا حلح ومنها اللحى. مرحباً، ما زال ياكو يؤدي أغنيته الجميلة، سعيد بذلك، انظروا إلي ولاحظوا ذلك بأنفسكم. فاح فاز فاز فاق فات من الفوات، فتح فتن فجع فدح فخر منها افتخار. من الواضح أنها أغنية صعبة جدا، لكن ياكو بارع. نعم، وهو يبذل مجهودا كبيرا. لبق لحظ لحق لحن لاذ بالفرار، لذع لزق لزم لسع لسن باللسان، لاش لصق لطف لطم لعب بالألعاب، لعج لعق لعن لغي لغز من الألغاز، لقي لقط لاك لك ملألأك النجوم، لام لمس لمع لان لهث من اللغات. أعزائي، سوف نترك ياكو يتابع أغنيته. يابس يائس يفع يسير ينعى مثل الربيع، يمون يهيم يتم يرعى يقظ منها إيقاظ. لا يزال ياكو يتابع أداء هذه الأغنية الطويلة من دون توقف، هل سينجح في إتمامها؟ لو كان السؤال عن شخص غيره لقلت لا، لكن ياكو لديه الكثير من الحماسة. يقن يمم يرى يعسوب يقود يا سمين يا حمور، يم يقين يسار يمين يسروع، يرقان يقطين يماما يرقى يود يران يم ينبوع يوسف أفندي. لحظة، أحسنت يا ياكو، أهنئك من كل قلبي على نجاحك في أداء هذه الأغنية الطويلة التي لم يستطع أحد قبلك أن يؤدي أكثر من نصفها، لكنك أثبتت أنك جدير بالتقدير.